مساء الفل. حسين الشحات والشيبي، ايه اللي وصل الموضوع للدرجه دي، واللي وصل اتنين لعيبه للدرجه دي، وبالاخص الشيبي؟ تعال اقول لك ليه. اول حاجه، الاتنين لعيبه مش غلطانين خلاص. واحد عمل غلط اللي هو حسين الشحات، واعتذر للاعب بعد الماتش اللي كان فيه مشكله، واللعيب تقبل خلاص الاعتذار وكان مبسوط وضحك معاه والموضوع خلص خلاص. خلاص كده الموضوع خلص خلاص بعد اول ماتش. تعالى بعد كده إدارة بيراميدز طالعة عمالة: لا احنا مش هنسكت على حق اللاعب ومش عارف ايه وهنصعد، وقعدوا ايه يهروا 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 ويصعدوا الموضوع ايه ده كله. فالواد اتشحن، ونروح النيابة ومش النيابة والكلام ده كله. ده كله شحن للاعب للشيبي. على الناحية التانية طلعت لجنة الانضباط تقول لك ايقاف ماتشين. ده ولع الدنيا اكتر. يعني ازاي واحد سابب لواحد الدين ومضربه بالقلم وياخد ماتشين؟ فده ولع الدنيا اكتر. فاللي ولع الدنيا طرفين هما بيراميدز ولجنة الانضباط. اللعيبة ملهاش دعوة. اللعيبة الموضوع حصل وخلص وخلاص خلص. الأهلي مش طرف في الموضوع خالص. اللي عمل المشكلة دي كلها هو لجنة الانضباط والبيراميدز. باختصار، شكرا.